عيون المغرب انطلاقا من مطار مدني وصلتها ليلا أيضا. كان ينتظرني سائق قطع بي شوارع المدينة التي كانت تعج بالناس. وقفت على تنوع العابرين بالشارع، نساء برداء الملحفة أو بدونه. أدهشني رؤية مطعم ماكدونالدز، فهذه المطاعم لا تفتح أبوابها في مناطق النزاع. لدي موعد في اليوم الموالي في البلدية. أظن أنني سأخرج غدا للتجول في مخيمات اللاجئين، لكن مفاجأتي كانت كبيرة عندما اكتشفت أنه ليس علي الذهاب إلى أي مخيم، لأن العيون كمخيم لا توجد. جاءت لحظة زيارتي لبلدية العيون، وقد هالتني هندسة البناية، فقد وقفت على بلديات قليلة من هذا العيار، والتقيت بممثلي الساكنة المنتخبين وهم صحراويون. باعتباري امرأة شابة صحراوية ومدافعة عن حقوق المرأة، فالرسالة التي أريد إبلاغها هي أن المرأة الصحراوية تتمتع بالعديد من الحقوق، فهي تلعب الكثير من الأدوار وليست مجرد ربة بيت كما يعتقد البعض. فشخصيا تابعت دراستي في مدريد، وكانت زميلاتي يسألني عن وضعية المرأة الصحراوية وإن كانت تعاني من العبودية، وأقول لهن إن الأمر ليس كذلك، فأنا صحراوية وجئت إلى مدريد للدراسة، وفي نفس الوقت أنا مستشارة بلدية، ومن أجل الدراسة سافرت بعيدا عن عائلتي لأكون حرة. تتشكل البلدية من 47 منتخبا ينتمون إلى 4 أحزاب سياسية، ونحن من يدبر شؤون المنطقة. هل هذا سوق جديد به نظام تهوية؟ نعم، يتمتع بنظام للتهوية لا يبقي على الروائح. النظافة أساسية أيضا. هنا لدينا السمك. سلام لبس كدارة. السلام عليكم. لبس. إنه سمك طري. إنه سمك طري. وهنا يتم وضع الثلج، ومن هنا يتم أخذ الكمية التي يحتاجون إليها للحفاظ على طراوة السمك. رائع منظر سقوط الثلج. العمدة هو شخصية كاريزماتية قام بتشييد هذا المشروع، وأعطى الأولوية للنساء لتمكينهن من الحصول على فرص شغل بحكم وجود أرامل ومطلقات في حاجة ماسة للعمل. والآن إلى أين نمضي؟ إلى محطة الحافلات. كما قلت لك سابقا، فالعمدة اختار إنشاء هذا المشروع في هذه المنطقة بحكم أنها منطقة مهمشة من أجل إعطائها دفعة اقتصادية. وبالفعل عرفت المنطقة قفزة نوعية، حيث تم إنشاء فنادق، وانعكس ذلك على وضعية الساكنة. هذه المحطة تجعل من العيون مدينة مضيافة بتوفرها على محطة الحافلات هذه التي تعد أمرا لا يصدق. محطة الحافلات بمساحة هائلة، وهناك مرافق لذوي الاحتياجات الخاصة أيضا. هنا لدينا عدة فرق كروية، وإحدى الفرق تلعب في القسم الأول. يجرون مقابلاتهم الكروية مرة في الأسبوع هنا. ولدينا أيضا فريق نسوي يلعب في القسم الأول ويجري تداريبه هنا أيضا. نترك لهم هذا الملعب للتدريب. النادي الكروي النسوي يتوفر على 25 غرفة ومسبح مغطى وصالة للتجميل، وهو نادي نسوي بالمطلق. تولي بلدية القطاعات المختلفة. رافقت نائب عمدة مدينة العيون للتعرف على مشروع بيئي مهم. هذا مطرح للنفايات، وترين هناك ذلك الغطاء الأبيض حيث يتم وضع النفايات وفوقها الحجارة من أجل استخراج عصير النفايات. وهناك قنوات تحمل هذا السائل وتمنعه من التسرب للفرشة المائية، ويتم نقله إلى هذه الحفر الكبيرة حتى لا تتسرب أي قطرة منه للمياه الجوفية. بعد زيارة المحبطة لمستشفى العيون للاجئين بمخيمات تندوف، قررت زيارة مستشفى مدينة العيون. هناك استقبلني طبيب وهو المدير العام للمستشفى بمعية فريقه.
غالبية الأقاليم الجنوبية تتوفر على مستشفيات خاصة بها، بالإضافة إلى مستشفى جهوي بمدينة العيون الذي يعد مرجعيا ومتخصصا في الحالات المستعصية أو ما نسميه بالمستوى الثاني، لأننا نصنف الحالات وفق مستويات علاجية. ولدينا مشروع مستشفى جامعي وكذا جامعة لدراسة الطب التي سيتم خلقها في أفق عام 2021. كما سبق وأشرت إلى ذلك، فباقي الأقاليم تتوفر على مستشفيات إقليمية تتوفر على جميع التخصصات في أمراض النساء والولادة وطب الأطفال والجراحة العامة والطب العام، وأيضا شبكة مراكز المستعجلات وما يرافق ذلك من البرامج الصحية. هنا صيدلية. جميع الأقسام تتوفر على صيدليات خاصة بها. المرضى الذين يقصدون المستشفى يتم التكفل بعلاجهم ويحصلون على الأدوية من صيدلية تابعة للمستشفى. المرضى الذين يتوفرون على تأمين يقتنون الأدوية من الصيدليات الخاصة، لكن بالنسبة للفئة الأخرى فهم يخضعون لنظام التغطية الصحية الراميد لمساعدة الفئات الهشة، ونمنحهم الدواء بالمجان. هذه آلات تصفية الكلي. هذا يعني أنها من الجيل الحديث. هل المرضى هم الذين يحددون الحصص؟ المرضى يخضعون لنظام رماد الصحي ويحصلون على هذه الحصص لتصفية الكلي. هذا مجاني بالمطلق. إذن كل شيء مجاني؟ نعم مجاني، ويضم أدوية الحقن وحصة تصفية الكلي. يعني أن حصص تصفية الكلي والأدوية التي تحقن كلها بالمجان. نعم، وليس لدينا مرضى على لائحة الانتظار. هنا يمكن لأي مريض الولوج إلى هذا المركز. أنت ممرض صحراوي؟ نعم سيدتي. جميع الأطر هنا صحراوية وتم تكوينها في الصحراء وتعمل هنا. سنرى قاعة تحليل المياه التي يتم داخلها تحليل مياه الشرب التي توزع بالمدينة والتي توجد في خزان بالأعلى. هنا يمكن تحليل 1600 لتر في الساعة. 1600 لتر في الساعة معقمة بالكامل؟ نعم معقمة بدون فطريات أو بكتيريا. مياه نقية ومعقمة بالكامل، وهي مياه صالحة لاستعمالها في تصفية الكلي. الفرق ظاهر بين الجهتين خلال 43 سنة. ففي مخيمات تندوف ورغم وجود آبار مائية إلا أنهم لم يقوموا أبدا بتعقيم أو إنشاء شبكة لتوزيع هذه المياه، بينما في مدينة العيون فلم يقوموا فقط بمعالجة وتوزيع المياه، بل إن كل بيت في العيون يتوفر على الماء طيلة 24 ساعة. إضافة إلى ذلك بذلت جهود من أجل تحلية مياه البحر عبر الاستعانة بالطاقات المتجددة. لا يحمل أي ذرة ملح، هو ماء البحر، لكن بفضل المعالجة التي خضع لها لدينا ماء نقي وصالح للشرب. هو كأي ماء آخر صالح للشرب، ويحترم أيضا المعايير الدولية المعمول بها في هذا المجال. نحن هنا في محطة لتحلية مياه البحر، والتي انطلق العمل بها عام 95 و900 وألف، وتمت توسعتها خلال عدة مراحل. المرحلة الأولى عام 95 و900 وألف، والمرحلة الثانية عام 2005، والمرحلة الثالثة عام 2010. هذه المحطة هي التي تزود مدينة العيون والنواحي بالماء الشروب. كما تعلمون فالأقاليم الجنوبية تمتاز بندرة الموارد المائية. هنا نعالج المياه الجوفية وأيضا مياه البحر، فالحوض الوحيد الذي نتوفر عليه هو فم الواد. وقمنا بإطلاق مشاريع كبيرة من أجل تلبية حاجية مدينة العيون ومواكبة تطور الساكنة. وفي هذه المحطة نتحكم في جميع مراحل دورة إنتاج الماء الشروب، انطلاقا من مياه البحر ومعالجتها حتى نقلها إلى المدينة عبر شبكة التوزيع. كما أننا نقوم بتجميع مياه الصرف الصحي وتحليلها.
وفي العيون نحن بصدد إنشاء مشروع كبير متعلق بمعالجة مياه الصرف الصحي بتكنولوجيا معمول بها عالميا. لدينا مياه البحر والريح والشمس، وبالتالي رغم وجودنا في الصحراء فإنه يمكننا إنتاج الطاقة انطلاقا من الطاقات الريحية والشمسية. نوجد الآن في واحدة من المحطات الكبرى لإنتاج الطاقة الريحية التي يتوفر عليها المغرب، كما أن واحدة من أكبر المحطات توجد بمدينة طرفاية، وبجانبه رئيس قسم الاستغلال بالمحطة واسمه محمد وداد. سؤالي الأول: منذ متى تم إنشاء هذه المحطة وما هي طاقتها الإنتاجية؟ أنشئت هذه المحطة في نهاية عام 2012 وانطلق العمل بها في أواخر عام 2013، وطاقتها الإنتاجية السنوية تصل إلى 200 جيجاوات في الساعة، مما يوفر علينا سنويا استخدام 150 ألف طن من انبعاث غازات الاحتباس الحراري. ولدينا عدة محطات مماثلة، وهذه المحطة تدعى فم الواد بطاقة إنتاجية تصل إلى 50 ميجاوات في الساعة، والمحطة الأكبر توجد بطرفاية بطاقة إنتاجية تصل إلى 300 ميجاوات في الساعة، وما يعد أكبر طاقة إنتاجية بإفريقيا، إضافة إلى محطات أخرى ببوجدور وخفنير وطنجة. لم تعرف مدينة العيون نمواً عمودياً فقط، بل أيضاً أفقياً عبر إرساء بنيات كتلك الخاصة بالصيد عبر إنشاء ميناء، وأيضاً مقالع الفوسفات الذي لا يمثل الإنتاج المحلي سوى 2% من إجمالي الإنتاج المغربي، وكل هذه المواد توظف في تحسين ظروف العيش وإيجاد مناصب الشغل للساكنة. الزروالي خطاري، أنحدر من مدينة العيون وأنتمي إلى قبيلة أزرقين. قضيت 16 سنة من الممارسة المهنية بالعيون، وأشرف على فريق يضم موظفين وأطرا ينحدر غالبيتهم من جنوب المغرب. وبفضل تكوين هذا الفريق وخبرتهم تمكنت من المساهمة في المسلسل التنموي للمنطقة. أنتم الآن في زيارة لواحدة من أكبر مستودعات سوق السمك بالجملة بالمغرب، ويمتد على مساحة 8600 متر مربع، ووضع حجره الأساس من طرف الملك محمد السادس عام 2006، وتطلب إنشاؤه استثماراً ضخماً وصل إلى 5 ملايين أورو. هو مجهز بأحدث التجهيزات التكنولوجية للحفاظ على المنتجات وفق المعايير المطبقة عالمياً. يساهم قطاع الصيد مباشرة في البرامج التي يعدها عمدة المدينة والمرتبطة بتمويل مشاريع البنية التحتية والمنشآت ذات الطابع السوسيو-اقتصادي، بهدف خلق مدينة تتوفر على جميع المؤهلات التي تمكن الساكنة من العيش الكريم.